مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طبعا اليوم اول يوم اذب طيور بالسطح مالتي. اجيب الزواجل، راح ان شاء الله كافرهن زواجل وياهن ذن قلاشات بيض، اذن يعني مخليهن بس للتسقيط. مجرد اطلع من جوهن اذب، اطلع بيض مال زواجل عاد جوا القلاشات حتى يزقن زواجل. راح اسوي، ما اسوي هواي يعني، مثلا اسوي تشكيلة يعني، اسوي 10 عرافل، 10 زواجل، هيج يعني أنا مخطط ذن الزواجل لبيت الطيور. شوفوهم أنا ما مضبوطات، بس عند صاحبي عنده زواجل مضبوطات، راح أجيب من جوا الزواجل مالتها بيض مال زواجل مضبوطات يعني. ذن الحمامات، هذا البرج أنا دقيته، شنو رأيكم بيه؟ أنا أصوركم إياه من الداخل من جوا. ذن حلات بيهن تون يعني 2 زوجا، تون 2 زوجا ذن اللي جاي عليه. هذا البرج، هذا الحلات مالاته، شوي شوي راح ارتب بهذا السقف. بعدين ان شاء الله راح اكافرهم وانزلكم بعد مقاطع فيديو عنهم. لا تنسون تشتركون بالقناة حتى الدعم مالتنا يستمر.